أهلا بيكم في فيديو جديد. معاكم محمد أبو سريع. واحد من أشهر أشكال المواقع وأكثرها انتشارا المواقع اللي بتبقى صفحة واحدة ومليانة محتوى، والمحتوى ده بيبقى على هيئة أقسام، وبيبقى فيه لينكات في الصفحة عشان توديك للأقسام دي بسهولة بدل ما تفضل تعمل سكرول وتدور على القسم بنفسك. النوع ده من الصفحات استخدامه منتشر جدا في الدوكيومنتيشنز والمواقع الشخصية للأفراد أو الشركات، فخلونا نبص على التكنيك ده ونشوف سوا أفضل طريقة ممكن ننفذه بيها. التكنيك ده ممكن ننفذه بطريقتين. الطريقة الأولى بسيطة جدا، وهي إننا ندي للقسم ده ID، وبعد كده نخلي اللينك بتاعنا يبص على الاي دي بالشكل ده وبس كده. دلوقتي لما هتيجي تدوس على اللينك هتلاقيه بيوديك على القسم ده على طول بدون اي انيميشن. التكنيك ده ميزته ان هو سهل جدا في التنفيذ، لكن عدم وجود انيميشن يعتبر شيء سيء لليو اكس او تجربه المستخدم في الموقع ده. الطريقه الثانيه بقى هي باستخدام الجافا سكريبت، ودي بتضيف انيميشن للحركه زي ما احنا شايفين قدامنا كده، وبنستخدم فيها ميثود مشهوره اسمها سكرول تو. الميثود دي بنديها الاكس والواي للمكان اللي عايز اعمل سكرول ليه، وهي بتعمل السكرول ده بالانيميشن. التكنيك ده ميزته ان هو بيضيف لك انيميشن للحركه، وده مفيد جدا لليو اكس، لكن بيحتاج انك تكتب كود اكتر عشان تعرف مكان القسم ده فين بالظبط وتجيب الاكس والواي بتوعه، وده بيخلي ناس كتير تستسهل وتقرر ان هي تستعمل لايبراري للموضوع ده، زي ما الصفحه بتاعت بيو جي اس كده مستخدمه لايبراري اسمها سموث سكرول. دلوقتي بقى هقول لكم على طريقتين جداد نقدر نكتب بيهم كود قليل زي الطريقه الاولى مع الاحتفاظ بالانيميشن زي الطريقه الثانيه عشان نعمل السكرول بشياكه. الطريقه الاولى هتبقى باستخدام الجافا سكريبت برضه، بس المره دي هنستخدم ميثود اسمها سكرول انتو فيو. الميثود دي انت مش محتاج تبعت لها الاكس والواي بتاع المكان اللي عايزها تعمل سكرول ليه، بالعكس انت هنا كل اللي هتعمله انك هتبعت لها الاليمنت نفسه، وهي هتقوم بكل الحسابات المطلوبه وهتعمل سكرول ليه بانيميشن كمان. مش كده وبس، كمان تقدر تطلب منها تحط لك الاليمنت ده في اول الشاشه او نصها او حتى اخرها، والكلام ده افقي وراسي. وزي ما انتم شايفين كده ده موقع بسيط عملته عشان يبين الميزه دي بشكل اوضح، وتقدر تشوف مميزاتها بالكامل، وهسيب لينك المشروع ده في وصف الفيديو. دلوقتي بقى خلونا نروح لموقع canIuse.com ونبص على دعم المتصفحات ليها. زي ما انتم شايفين انها مدعومه بالكامل في 73% من المتصفحات المعروفه زي الكروم والفايرفوكس والايدج، ومدعومه بشكل جزئي في 24% من المتصفحات الثانيه زي الاي اي وسفاري. وشكل جزئي هنا معناه انها شغاله، لكن الميزه بتاعت السموث او الانيميشن مش شغاله فيها. دلوقتي خلونا نبص على الطريقة التانية، وهي في الحقيقة أبسط وأسهل من الأولى. الطريقة دي هنستعمل فيها ال CSS عن طريق استخدام property اسمها scroll behavior. كل اللي محتاج تعمله إنك تحط property دي في الستايل بتاع ال HTML عشان تعمل أنيميشن لكل اللينكات اللي في الصفحة، وتستعمل نفس الطريقة اللي اتكلمنا عليها في الأول خالص بتاعة استخدام ال ID. وخلونا نجربها على الموقع بتاع رياكت ونشوف بنفسنا. زي ما انتم شايفين كل اللينكات اتضاف ليها أنيميشن عن طريق سطر ال CSS اللي ضفناه للموقع بدون إضافة أي أكواد تانية. دلوقتي بقى خلونا نروح لموقع canIuse.com تاني ونشوف الدعم بتاعها. زي ما انتم شايفين الدعم بتاعها لسه مش افضل حاجه، ومش بنفس قوه الدعم بتاع سكرول انتو فيو، ولكن في نفس الوقت نسبه 77% مش نسبه قليله خالص، وفي خلال الفتره اللي جايه هتلاقي النسبه دي هتزيد وهتبقى شغاله على كل المتصفحات. ولو رحنا لللايبرري اللي اسمها سموث سكرول اللي موقع فيو جي اس بيستخدمها، هنلاقي ان صاحب اللايبرري دي وقف التطوير والدعم ليه، وده لانه شايف ان الطريقه بتاعت السي اس اس بقت بتقوم بالوظيفه دي بشكل ممتاز، وكمان الدعم بتاعها بقى كويس جدا، ده غير انها بتقدم مميزات اكتر مش موجوده في اللايبرري نفسها. وبكده يكون الفيديو خلص. اتمنى يكون عجبك وتكون استفدت منه. يا ريت لو عجبك القناه والمحتوى اللي بقدمه فيها ما تنساش تدعمني بلايك وتعمل اشتراك في القناه وتشارك الفيديو مع اصحابك عشان تعم بفايده. سلام.